اهلا بيكم في قناتي افكار واسرار شوشو. معاكم شيماء. انا برحب جدا بكل المتابعين الجدد وبقول لكم نورتونا وشرفتونا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير يا رب، وفي احسن صحه يا رب، وفي احسن حال. اللهم صل وسلم وبارك على افضل خلق سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. صلاه عليه. النهارده هنذبح مع بعض البط، وهنذبحه بطريقه مختلفه عن كل دور. هنذبح اللي هو تحت الرجل، طريقة ذبح البط تحت الأرجل زي ما انتوا قرأتوا كده في العنوان. هي دي كده. انا حبست كل الطيور اللي عندي في مكان كده، وقلت بقى ايه هحطها كده في مكان عشان اعرف اذبحها، عشان التانيين ما يعطلونيش او ما يلبخونيش يعني. يلا بينا نشوف هنذبحها ازاي. يلا نشوف احنا هنمسكها ازاي. دماغي معانا كده البطة. هحط رجلها الاتنين تحت رجليها كده، واحط جناحها برضو الاتنين، جناحها الاتنين هنا ورجلها الاتنين هنا. الايده واضحه. وهنمسك بقى دي كده. بسم الله الرحمن الرحيم. حل الله اكبر، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سيدنا محمد رسول الله. هي نايمه دلوقتي كده بتموت جنب الميه اللي هم بيشربوا منها وكده. هتموت بقى وارجع لكم تاني. معانا كمان بقى الفرخه دي، فاحنا عايزين بقى نذبحها برده كده. هنذبحها برده بنفس طريقه ايه، بنفس طريقه البط اللي هي تحت الرجلين وتحت تحت الرجلين، يعني الجناح والرجلين هيبقوا تحت ايه، تحت رجلي. يلا بينا نشوف زي ما عملنا البط على طول. يبقى كده ذبحت معاكم البط والفراخ بكذا طريقه، والحمام برده. يلا بينا. اهو شايفين؟ ما انت مكتفاه الوقت كده مقربجاه. بسم الله. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سيدنا محمد رسول الله. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سيدنا محمد رسول الله. واحده متابعه من الجزائر بتقول لي انا عايزاكي تمسكي الحيوانه لحد ما تموت تحت رجلي. مش عارفه هي يعني اشمعنى، بس عملت لها اهو، وذبحت لها كمان بالطريقه اللي هي حباها. هفصل بقى عشان منظر الدم. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على افضل خلق سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. دي كمان البطه اهي. بسم الله. البطه اهي كده ماتت، وهي الوقت جاهزه ان انا بقى ايه، ان انا اطلع على طول انضفها فوق. وكمان الفرخه اهي هنجيبهم بقى الاتنين كده. بحاول ان انا اداري دماغهم عشان الدم وكده. تعرفين ان مناظر الدم محظور. يلا بينا بقى نطلع فوق ونشوف هنعمل فيهم ايه. ننضف بقى كده كده. طبعا حطيتهم في الميه السخنه، ودي دلوقتي ببتدي ان انا بزيل الريش من عليهم بالطريقه دي. اخلص كل الريش الطويل كده، وبعد كده اعرفكم الحتت السمرة دي اللي هي دي بتروح ازاي، اللي هو السمار ده بيروح ازاي. شايفين بقى دي نضفت ما شاء الله ازاي. بتعوركم بقى الجهه التانية كده. شايفين بقى الحتت اللي هي السمرة دي. حته السمرة دي بقى تقوم انت رايحه جايه كده، وتقعدوا تعملي بقى كده ايه، دي بقى تحت الجلد. تقعدي تكحتها بالسكينه كده لحد ما ايه، ما تطلع اللي فيها خالص. كازلك صغير كده وظبطي دنيتي. فين تنضف كده ما عادش يبقى فيها ايه حاجه.
كده خلاص البط خلص اهو، ما عادش حاجه، والبطه والفرخه خلاص كده نضفهم وكده تمام والحمد لله. بتمنى الفيديو يكون عجبكم، بتمنى يكون عند حسن ظنكم، بس ما تنسوش اللي ما اشتركش في القناه يشترك وفعل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، وبتمنى تحطوا لايكات لافكار واسرار شوشو، وتابعوني على طول واستنوني ان شاء الله الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.